هيا يا رفاق، ليس لدينا اليوم بأكمله. نحن بالفعل في ورطة كبيرة إذا ما رآنا صاحب الأرض. قالها شاب في العشرينيات من عمره إلى 3 آخرين يسيرون بجواره، ومعهم بنادق لصيد الطيور في بحثهم الحثيث عن أعشاشها في أشجار الضردار المنتشرة في تلك المنطقة في غرب إنجلترا. كانوا يسيرون بحذر شديد إلى أن وجدوا شجرة ضردار ضخمة وكبيرة، وبشكل عجيب اتجهت أنظارهم نحوها، فأشار كبيرهم لها واتجهوا صوبها في تمهل ورزانة حتى وصلوا إليها. قال كبيرهم: سوف أتسلق الشجرة لعلي أجد بعض الأعشاش ونرحل مبكرا اليوم، وأنتم عليكم الحذر واليقظة. راقبوا المكان جيدا، وإذا ما رأيتم أي شيء فقد قلدوا أصوات القطط وسوف أهرب فورا. بدأ كبيرهم في التسلق ببطء إلى أن جذب انتباهه تجويف في الشجرة، فذهب إليها في لهفة، وما إن وصل إليها حتى شهق بعنف ثم أطلق صرخة رعب هائلة واختل توازنه وسقط من أعلى الشجرة أمامهم. فما الذي اكتشفه كبيرهم وأثار ذعره بذلك الشكل المخيف؟ تابعوا معنا هذه الحلقة حتى النهاية، ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنها واحدة من تلك الألغاز بالغة التعقيد والتي لم تكتشف إلى هذا اليوم، ولقد شغلت هذه القضية الرأي العام وقتها، بالرغم من انشغال العالم بأحداث الحرب العالمية الثانية، والتي جعلت الزمن بالنسبة للبشر في كل مكان بطيء كالجحيم. بدأ ذلك اللغز العجيب في قرية تدعى هاغلي غرب إنجلترا، وهي تقع قريبا في مدينة برمنغهام في 18 أبريل عام 1943. وكانت الأرض التي وقعت فيها أحداث قصة حلقتنا اليوم ملك لنبيل إنجليزي يدعى اللورد كوبهام. وفي تلك الحقبة كانت الحالة الاقتصادية متدهورة للغاية، وكان الشباب يسعون بكل السبل إلى جني المال بأي شكل من الأشكال للتعايش مع أجواء الحرب. وكانت هناك تجارة صيد الطيور التي كانت منتشرة وسريعة، وكان الشباب يسعون إلى الغابات المملوكة إلى لوردات الإنجليز مخاطرين بحياتهم، لأن ما يفعلونه يعتبر اعتداء على أراضٍ مملوكة للغير. وعادة ما كان حراس تلك الأراضي يقومون بإطلاق النيران على أي شخص يعتدي عليها. أوقع الحظ العاثر 4 من الشبان الذين عثروا على شيء رهيب في شجرة دردار كبيرة، فما أن صعد الشاب إليها حتى وجد جمجمة في تجويف بها، وعندما حاول مسكها ظنا أنها جمجمة حيوان ما، حتى اكتشف أنها جمجمة بشرية بشعرها وبأسنان بشرية، وقد بلغ منه الرعب مبلغه. ثم اتفقوا جميعا على التزام الصمت حيال ما وجدوها حتى لا ينكشف أمرهم، وخصوصا أنهم في وضع غير قانوني تماما، وهو ما أقسموا جميعا على كتمانه، إلا أن أصغرهم لم يستطع كتمان السر، وأخبر والديه بما رأوه، وهنا أبلغوا الشرطة بما حدث. ذهبت الشرطة لاستكشاف ما حدث، وقد وجدوا بالفعل
جثة هيكل عظمي كاملة لامرأة، لأنها كانت ترتدي حذاء أنثويا وخاتم زواج ذهبي، إلى أنها كانت بدون اليد اليمنى والتي كانت مقطوعة، وقد بحثوا كثيرا حتى وجدوها مدفونة في مكان قريب من الشجرة. وكان الهيكل العظمي في وضع القرفساء داخل الشجرة. قامت الشرطة بالتقاط الصور لكل شيء وتسجيل كل الملاحظات والأدلة، ثم نقلت الشرطة الهيكل العظمي إلى معامل الأبحاث الجنائية التي قامت بفحص كل شيء، ولم يعد هناك إلا انتظار النتائج. كان قائم على فحص الهيكل العظمي كبار العاملين في مجال التشريح والمعامل الجنائية، وعلى رأسهم الأستاذ الدكتور جيمس ويبستر بجامعة برمنغهام، وقد توصل إلى نتائج مثيرة للغاية. فقد كان الهيكل العظمي يعود لفتاة في الثلاثينيات من عمرها، وطولها حوالي 153 سنتيمتر، وقد قال بأنها قد أنجبت من قبل، وهو ما يشير إلى أنها متزوجة بالفعل. وقد قال بأن عمر الوفاة تقريبا 18 شهرا، أي أنها قد توفيت في شهر أبريل عام 1941. وقد اكتشف أيضا وجود قطعة من القماش داخل فمها، ولكنه لم يحدد سبب الوفاة. وقد تم وضع نظريات للسيناريو الذي تمت به الجريمة، وهو أن القاتل قد قتلها ثم وضعها على الجذع في شجرة الدردار فورا، وإلا لما استطاع بسبب تيبس الجثة إذا ما تركها لوقت طويل بعد الوفاة. ولكن لم يتم التوصل إلى شيء جديد ما عدا مجموعة من التساؤلات، منها على سبيل المثال: كيف علم القاتل بموقع تلك الشجرة وبالتجويف الكبير داخلها والذي يستطيع استيعاب إنسان بالغ؟ ولقد أرسل المحققين أوصاف الخاتم والحذاء ورسمة أسنان الهيكل إلى جميع المكاتب المختصة بالمفقودين في الحرب وسجلات منطقة هاغلي، إلا أن كل ذلك لم يسفر على شيء، مما حدا بهم إلى الاعتقاد بأنها لم يتم الإبلاغ عنها أو أنها غريبة عن منطقتهم. بعد عام كامل من البحث والتحريات، جاء إلى رجال الشرطة بلاغ من بعض الناس بأنهم رأوا كتابات غريبة في العديد من أنحاء إنجلترا، منها على سبيل المثال إحدى حوائط إبردين في برمنغهام، وكان مكتوب على الحائط: من وضع بيلا داخل شجرة الدردار في غابة هاغلي. وبعض الكتابات الأخرى وصفت اسم الضحية باسم لوبيلا، وهو ما أثار ارتباك وحيرة رجال الشرطة، فهذا دليل على ما حدث تم بفعل فاعل، بل وهناك من يعلم كل شيء ولا يتكلم. باختصار شديد، كان لغزا عجيبا بحق. في عام 2009 كانت هناك محاولة أخرى لفتح القضية ومعرفة القاتل، إلا أنهم قد فوجئوا بأن الهيكل العظمي للضحية كان قد تم منحه كهدية من الدكتور ويبستر الذي كان يقوم بفحص الهيكل بجامعة برمنغهام إلى صديقه في كلية الطب. وعندما ذهبوا إليه قال بأن الهيكل قد ضاع، وهو ما دمر مسعاهم في فتح القضية من جديد. إلا أن ذلك لم يدفع باليأس إلى قلوبهم، فقد قام فريق في جامعة ليفربول بالاستعانة بالصور الكثيرة التي التقطت للهيكل العظمي، وقاموا بصنع صورة افتراضية تقريبية بناء على شكل الجمجمة. ووضع الفريق بضع نظريات لما حدث لها، منها أنها كانت فتاة ليلى، أو أنها كانت جاسوسة ألمانية تم التخلص منها، أو أنها ضحية طقس سحري نظرا لانقطاع يدها اليمنى، أو أنها كانت قد أقامت علاقة غير شرعية من جندي أمريكي،
أو أنها هربت من قصف الألمان وماتت داخل الشجرة التي اختبأت بداخلها. وقد ذكر تلك القضية الإذاعي الشهير ستيف بونت في برنامجه على البي بي سي على الراديو، عرض في أغسطس عام 2014. وقد عرض بلاغ لفتاة ليل في برمنغهام عام 1944 كانت قد أبلغت فيه عن اختفاء زميلتها فتاة ليل أخرى تدعى بيلا، وكان كل شيء متوافق مع زمن موتها، إلى أنهم لم يعرفوا لماذا انتظرت 3 سنوات للإبلاغ عن فقدان زميلتها. وقد ذكر احتمال ثان، وهو بلاغ قدمته امرأة تدعى أونا موصب، حيث أبلغت الشرطة عام 1953 بأن زوجها جاك قد اعترف بأنه كان بصحبة صديقه الهولندي، ووجدوا في طريقهم امرأة ثاملة، وقد أخذاها وفوجئ بأنها قد فقدت الوعي من شدة السكر، فقررا وضعها في شجرة حتى تصاب بالرعب عندما تستيقظ ثم تبتعد عن تلك الموبقات. وقد عانى جاك من كوابيس مفزعة تتعلق بامرأة تنظر إليها من داخل شجرة، حتى دخل المصحة النفسية وتدهورت حالته، ومات داخل المصحة النفسية قبل اكتشاف جثة الفتاة بعدة أشهر. وقد برزت نظرية أخرى من عالمة الأنثروبولوجيا والآثار مارغريت موراي، وهي أن الفتاة بيلا كانت ضحية طقس وثني يدعى يد المجد، نظرا لأن يدها اليمنى كانت مقطوعة ومدفونة بجوار الشجرة، حيث أن قطع اليد كان مرتبطا بالطقوس الوثنية لدى الغجر. وأخيرا كانت نظرية أنها كانت جاسوسة ألمانية تم التخلص منها بواسطة المخابرات الإنجليزية، وصاحبة هذه النظرية هي فتاة تدعى آنا، وقد قالت ذلك في رسالة أرسلتها إلى صحيفة إنجليزية تدعى ويلفرهامبتون، وقد قالت بأن الجثة تعود لفتاة تدعى كلارا بيلا جونكرز، وإلى الآن لم يتم التوصل إلى حل لغز الفتاة داخل شجرة البلوط، ولم يتم حتى معرفة صاحب تلك الكتابات الغريبة على الحوائط في أنحاء إنجلترا. فما هو رأيك عزيزي المشاهد بلغز الفتاة بيلا المدفونة داخل شجرة الدردار؟ وأي النظريات لتفسير ما وقع لها أقرب إلى الحقيقة؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة ملفات مجهولة. عزيزي متابع ملفات مجهولة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. أيضا لا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعا لنا على نشر المزيد من الفيديوهات بإذن الله تعالى. شكرا على حسن المتابعة، إلى اللقاء.